ثواني كده تاني. دي صورة ورق، دي صورة ورق محطوطة بين لوحين ازاز، وظهر اللوح الازاز الثاني لوح خشب. الزيت بينزل من ايدين الست العذراء يطلع لبره الازاز زي ما انتم شايفين كده. بيطلع لبره الازاز؟ بيطلع لبره الازاز اهو. ينزل الكيس محطوط طرفه جوه من تحت البرواز من جوه من بره، والطرف الثاني لبره. الزيت بينزل على برواز الخشب كده وبينزل يخش جوه الكيس. لحظة نزوله فبراير من كل سنة. فبراير كل سنة. بقاله كام سنة؟ 25 سنة. حضرتك من الناس اللي واجبك نزوله من أول يوم، ممكن توصف لي أول يوم ده كان عامل ازاي؟ يوم رهيب يعني. الزيت بينزل، ست عذراء بتيجي تبارك الكنيسة، وريحة الكنيسة كلها ريحتها كلها حموض وريحتها جميلة جدا يعني. طب أنا كنت عايز أسأل حضرتك على حاجة. هل كل سنة بيجي ناس بيبقى بالإيمان طالبين، بيجي ناس عندهم من أمراض كل الأمسيحيين ومسلمين، بيجي كل حاجة بيطلبوا شفاعة العذراء، لأن الست العذراء يعني المسلمين بيؤمنوا بيها وإحنا بنؤمن بيها. كان بينزل عليه الزيت عشان تحطه الازاز ولا؟ عندنا كيس بس. أبونا صمويل. لا دياكون صمويل مش أبونا صمويل. أخو صمويل خادم بمطرانية بورسعيد، نحب نرحب بحضرتك النهارده. أهلا بيكم وبرحب بيكم، نورتونا وسعداء بزيارتكم لينا. أهلا وسهلا، بركة العذراء تكون معاكم. وإحنا بنستنى البركة دي من 25 سنة، كل سنة على مدار 25 سنة. الزيت ده بينزل بطريقة إعجازية على مدار 25 سنة. الصورة دي صورة ورقية من بره زي ما احنا شايفين كده، ده فيه ازاز. المنطقة اللي بينزل منها الزيت هي منطقة الإيدين دي. احنا في عقيدتنا وفي إيماننا إن الزيت إن البركة بتيجي عن طريق اليد. يعني هنشوف منطقة اليد من هنا هنلاقي منطقة اليد ماشية على الزيت لغاية تحت خالص. الزيت ده بينزل من على الصورة الورقية وبيطلع بالطريقة الإعجازية بقى، إنه يطلع بره الإزاز. إزاي بيطلع بره الإزاز؟ دي المعجزة، دي في حد نفسها معجزة. كل ما يطلع بره الإزاز. يعني هو بيخترق الإزاز؟ نعم بيخترق الإزاز؟ بيخترق الإزاز. يعني هو الصورة، احنا لو شفنا الصورة من جوه هنلاقي الصورة مبللة، الصورة نفسها مبللة. لو شفنا المنطقة دي لفوق من هنا لفوق هنلاقيها مش مبللة، ورقة على صورة عالية جدا ما فيهاش أي حاجة. منطقة الزيت هي المنطقة اللي من تحت الإيدين لغاية تحت. الزيت بيتجمع في الكيس ده، احنا حاطين تحت الكيس ورا الصورة، من ورا من تحت البرواز من هنا، وملزوق ورا الصورة من ورا الصورة. ايه بقى الملزوق؟ ايه ده؟ الكيس ده. الكيس الكيس اللي بنجمع فيه الزيت. تمام. بحيث ان اي نقطة تنزل من على الصورة على الزيت من بره تنزل في الكيس تتجمع في الكيس. ميعاد نزول الزيت بيبقى تقريبا النص الثاني من شهر فبراير، مش محدد يوم. مش محدد يوم. ونرجع لايه سبب نزول الزيت ده وايه سبب البركة دي، نلاقيها مقترنة بمعجزة حصلت مع اخت كانت موجودة من ولاد الكنيسة هنا. اسمها؟ دي كانت اخت كده بنت من بنات الكنيسة. من يعني كام سنة؟ نعم. من كام سنة؟ وقتها كان عندها حوالي 45 سنة تقريبا. والمعجزة أصلا عمرها كام سنة؟ 40 سنة. المعجزة عمرها هنا 25 سنة. تمام. المعجزة دي عمرها فبراير 1990 بس. فبراير 1990. الأخت دي كانت طلبت من الست العذراء لأنها كانت تعبانة جدا من ظروف المرض. كانت تعبانة، كانت عندها تعب، عندها كانسر في الثدي. الست العذراء باركتها وعملتها العملية، عملية استئصال ورم ثدي بدون أي رغبة خالص. يعني الست العذراء اتمجدت وجات لها في الحلم؟ جات لها رؤية وعملت لها العملية، وكان معاها بعض القديسين اللي هو قديس بشوي اللي هو خادم الكنيسة ده اللي على اسمه الكنيسة، وقديس صغير اسمه الشهيد أبانوب ده مكانه أساسا في سمنون. واحنا عندنا جزء من ركواته هنا. ركوات يعني ايه؟ ركوات يعني جزء من الجسد بتاعه او من العظم بتاعه يعني. موجودة هنا في الكنيسة، جايبينها بركة عشان برضو ايه؟ الشهيد أبانوب اشترك في المعجزة دي. وقديسة ثانية كبيرة في السن اللي هي أم سيدنا يوحنا المعمدان اللي ذكر في القرآن اللي هو سيدنا يحيى. تمام؟ فالأربعة دول، الثلاثة دول اشتركوا في المعجزة مع الست العذراء. اشتركوا في المعجزة مع الست العذراء.
لما اتعملت المعجزه دي، يعني صارت ضجه هنا في الكنيسه والخبر انتشر، وكان حبايب بقى من كل مكان، من كل بلاد العالم، من كل بورسعيد، من كل بلاد الجمهوريه كلها ابتدت تتوافد على الكنيسه على مدى 25 سنه فاتت. وقت حدوث المعجزه الكنيسه دي كانت مليانه جدا، مليانه. فعشان الظروف برضه والقلق والحاجات دي كلها ابتدينا نحافظ على الصوره دي في الكنيسه حسب طبعا يعني المسؤولين في الكنيسه هنا قالوا لنا يعني ان احنا نحط الكنيسه دي محصوره ونكرمها بالاكرام ده. الزيت ده بيتاخد على انابيب كده، بنعبيه في انابيب اللي هي الانبوبه دي، ودي بتتاخد بتوزع على الناس. كل اللي بيجي الكنيسه بياخد انبوبه. وهل بيجي مسلمين برضو؟ المسلمين بياخدوا انابيب، المسيحيين بياخدوا انابيب، والكلام ده كله يعني مش كلامي انا، ده في ناس ممكن حضراتكم تسجلوا معاهم وتشوفوا ازاي الست العذراء اشتغلت معاهم، وازاي الصوره دي عملت معاهم معجزه. يعني الزيت ده وصل لكل انحاء العالم، وصل لأوروبا. انا كنت اسالك على دي. اتفضلي. هل في كنيسه على مستوى العالم تحصل فيها المعجزه دي غير بورسعيد؟ لا مفيش معجزه في الكون كله، في العالم كله استمرت لمده 25 سنه. انفردت بيها الكنيسه عندنا هنا 25 سنه والزيت بينزل. في بقى الاعجاز في الموضوع ده كله، طبعا انا لما اعبي زيت في انابيب زي كده واوزعها ممكن تخلص. ما جيناش في يوم على مدار السنه على مدى 25 سنه لقينا الكيس ده فاضي، بالرغم ان احنا بناخد منه وبنعبي الانابيب دي، لكن السيوره بتجدد نفسها بنفسها، والزيت بينزل على مدى باستمرار. على مدى ال 25 سنه الزيت بينزل. طب كنت اسال حاجه على حاجه. الزيت ما توقفش خالص؟ ما توقفش. هو الزيت بيتوقف في مده معينه، مده بسيطه جدا، اللي هي ايه؟ وقت ما بنيجي نشيل الزيت الكيس القديم نحط كيس ثاني جديد، نشيل الكيس اللي هو في الاول من يناير. لا النص الاولاني من فبراير. سوري فبراير. نشيل الكيس ده ونحط كيس ثاني استقبالا لنزول الزيت بالطريقه على السنه الجديده، لان الزيت بدايه نزول الزيت بيبقى مقترن بتذكار او ميعاد المعجزه. يعني زي ما قلت لحضراتكم برضه الزيت ما بيخلص، الزيت ما بينقص، ما فيش واحد دخل الكنيسه خرج معهوش انبوبه زيت. كنت بس هسأل حضرتك على حاجة، هل في يعني مثلا نقول سنويا كم حد او كم انسان بيجي نوات او كم فرد مسلم او مسيحي بيكون مثلا بيعاني من مرض معين او من مشكلة معينة وبيكون علاجها؟ ملهاش حدود. تمام. يعني وايه الامراض اللي ممكن يكون بيعالجها؟ كل الامراض. يعني غير قدرة علاجية، نقدر نقول مستشفى سماوي. الزيت ده زيت إلهي سماوي بقدرة إلهية، بينزل بيتجمع بيتوزع والناس كلها بتاخد بالها. طب انا عايز اخد حاجه من سؤال، هل ممكن نطلب او نناشد الدوله ان تبقى كنيسه الانبا بشوي او ننشط السياحه الدينيه في بورسعيد ويبقى في زيارات مسيحيه او زيارات من كل العالم ليها بس بشكل يعني رسمي؟ هي اوريدي الكنيسه مش محتاجه الدعايه والسمعه، لان طبعا حضرتك لا انا بتكلم كده، انا بتكلم في افواج تيجي افواج باتوبيسات تيجي بشكل اسبوعي على مستوى، يعني طبعا من المحافظ يبقى في اتوبيسات تيجي برحلات اسبوعيه للكنيسه. ممكن. هي الكنيسه على الخريطه السياحيه الدينيه حاليا موجوده على 25 سنه، والناس الرحلات كتير بتيجي عندنا. تمام. بس احنا عايزين نقول اكتر نسوق لها اعلاميا ان لازم كل اسبوع يجي من كل مصر اتوبيسات للكنيسه. احنا بنرحب باي حد يخش الكنيسه. شكرا جدا جدا لحضرتك. انا لسه الاخ صمويل كنا عايزين نسال حضرتك بس، ده يعتبر زي بانوراما لمعجزه اللي حصلت للسيده ساميه يوسف، عايزين حضرتك تشرحها لنا. هو ده شريط الرباط الضغط اللي كان موجود على صدرها. تمام. وقت ما اتعملت المعجزه سنه 90 فبراير 21 فبراير 90. دي سلطان من الدم. سلطان من الدم موجوده على طول الرباط الضغط. 3 خطوط كده على مستوى الرباط الضغط كله. تمام. الرباط الضغط ده جزء منه اللي هو كان مربوط على صدرها عشان الالم اللي كانت بتعاني منه اثناء المعجزه او قبل المعجزه. تمام. كنا بس عايزين نسال حضرتك، هي لا كانت خادمه في الكنيسه ولا كانت خادمه في الكنيسه قبل المعجزه؟ انا هناك كانت خادمه في الكنيسه زي العادي الرسمي، وبعدين بعد كده دي كرست تم تكريسها، ودي لقاء مع بابا شنودة، دي في لقاء قبل المعجزه او وقت المعجزه
مع الانبا تدرس، هنا لقاء مع البابا شنودة والانبا تدرس، والاثنين الكهنه بتوع الكنيسه ابونا بشوي وابونا بولا. وده هنا البابا شنودة بيتابع التقرير الطبي اللي اتكتب عنها قبل المعجزه وبعد المعجزه، ده بالدليل ان هو بيثبت الاعجاز في صحه المعجزه يعني. طب احنا كنا عايزين نسال حضرتك، هي ايديها كانت بتنزل زيت اصلا؟ قعدت تنزل زيت فتره لوحدها؟ نزلت زيت ايديها لان ايديها اثناء المعجزه لمست ايد العذراء، فدي كانت بركه كبيره انها تنزل زيت من ايديها، بس انقطعت بعد فتره. قعدت فتره قد ايه مثلا؟ يعني شهور بتاع ده، ايام مش ايام. اقل من شهور. تمام. وانا صورتها وهي بايديها بتنزل زيت؟ بتنزل زيت هنا. اه. دي بقى الجرايد، بعض الجرايد اللي كتبت عن المعجزه في طيب حضرتك قلت لنا ان الورم السرطاني تم احتفاظه فتره. استأصل ورم السرطاني وده الدم اللي كان نتيجة المعجزة اللي حصلت نتيجة العملية، ودي الأورام قبل ما تتعبى في الفورمالين الناس في البرطمان ده، وتم احتفاظ بيه دلوقتي؟ احتفظوا فيه في مثل عذراء في الزيتون في القاهرة. شكرا جدا جدا لحضرتك. السلام لك يا